ورجعت لكم اليوم فيديو جديد، واليوم الفيديو تبعنا راح يكون طريقة تعريف المايك. طبعا انا شابك المايك ومش متعرف عندي، عشان نتأكد انه تعريف المايك متعرف عندنا او لا. بننزل عند الصوت، بنكبس على الكبسة الثانية وبنختار الخيار هذا. طبعا هاي انا قاعد احكي، ما في هنا اشي بيتحرك، على هيك بكون الصوت المايك مش متعرف. هي الخطوة سهلة وبسيطة وبدون برامج وبدون اشي. هذا بسحب، اهم اشي انه يكون على بالجهاز مشبوك انترنت. نكبس على الستارت وكنترول بانل. بعد هيك بنعمل فايند اند فيكس بروبلمز. بعد هيك بنختار هاردوير اند ساوند. بعد هيك بنختار الخيار هاد، بنكبس عليها. طبعا هاي فتحت لي صفحة المايك وبعمل عليها نيكست. هسه هانا بقعد ببحث وبشوف الاعطال. هاي هانا اعطاني العطل اللي موجود. طبعا انت بتختار الخيار اللي بدك اياه. طبعا انا هاي اخترت الخيار الاول وعملت نيكست. هيك امورها بتكون تمام. عشان نتأكد انه امور المايك صارت تمام، طبعا عشان نتأكد انه المايك عندنا هيك تعرف وخلص اموره تمام، بنيجي هان بنرجع على نفس الخيار وبنختار خانة المايك. وهي الميكروفون. هسه شوفوا كل ما اقرب واحكي بتبلش تطلع وتنزل. وهيك بكون درسنا لليوم انتهى، وإن شاء الله تكونوا استفدتوا منه، وبنشوفكم بالفيديو الجاي إن شاء الله. وما تنسوا الاشتراك في القناة وضغط زر اللايك. مع السلامة.